ايوه يا زدان. ازيك يا ماما عايده؟ يا قلب امك يا حبيبي، ازيك يا يحيى؟ وحشتني يا ولا، وحشتني. انت كويس؟ ده انا جايبه لك لعب كتيره قوي. هو انا مش وحشاك يا يحيى؟ لا انت خليتيني اتعب واخدت حقن. لا يا حبيبي انا ما بتعبكش. ما تسمعش كلام ماما يا حبيبي، ماما عايزه توقع بيني وبينك عشان عارفه ان انت بتحبني وان انا روحي فيك. اقولكش، احنا نسافر في حته بعيده، اختك بعيد واجيب لك كل اللي انت نفسك فيه. مش انا ماما عايده يا يحيى؟ لا انا مش عايز اجي تاني، انا بحب البيت هنا. معلش يا عايده، الولد كان بيلعب. هظبط يوم تاني كده واجيبهولك بره تشوفيه. صدفه ارتاحت يا زدان؟ ارتاحت واتبطت لما بعدت الواد عني؟ ربنا يهدها ويديها على قد نيتها السودة. الحول الله يا رب. ادي علامة تانية من عند ربنا يا عايدة. شيل الواد ده من نافوخك. مهما عملتي هيفضل ابن بطنها مش بطنك انت. يا بنتي تعالي نروح للحكيم ربنا يهديكي.